كبدة الدجاج بدبس الرمان وشوربة ماش. ويلا حبايب قلبي للتفاصيل. الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. شلونكم حبايب؟ رمضان كريم ينعاد عليكم بالصحة والخير والعافية. اليوم عيني رجعت لكم بوصفة جديدة، طريقة عمل كبدة الدجاج بدبس الرمان. وهنا عندنا شوربة ماش، طماطم مثرومة ناعم، وهنا عندنا فلفل حلو مثروم ناعم، دبس الرمان، هنا 3 سنون ثوم مثرومة، وهنا شوية معدنوس أو كرفس. نجي هسه حبايب قلبي للتوابل. هنا عندنا كركم، نمو بصرة، فبركة، يعني فلفل حلو أحمر، وهنا عندنا جوزة الطيب وملح. هنا حبايب قلبي الشوربة الماش كوب كامل ماش. هنا عندنا نص كوب عدس، نص كوب تمن عنبر، وهنا عندنا نص راس بوتيتة مقطعة، شوفوا عيني مكعبات هيجي. هنا التوابل اللي استخدمها، هنا عيني شوية كركم، ملح، هنا بهارات آش وفلفل أسود شوية يعني للنكهة حبايب قلبي. وهسه هاي جينا على الطباخ على مود نطبخ الشوربة. هسه هذا شوية زيت عيني، هاي شوية بصل، هاي عيني نضيف العدس والماش اللي غسلناهم وصفيناهم. هاي عيني وهمات شوية هيجي نحمسهم. هنا نضيف للمي، هاي عين المي، بسم الله. اضيف البوتيت المكعبات، شوفوا عيني هذه البوتيت المكعبات. وهسه عيني راح اخليه يفور زين، المواد يعني تستوي شوية. يلا اخلي لها حبايب قلبي البهارات والملح حبايب قلبي. وهسه هاي هنا نقلت الشوربة على هذا العين، وهنا عيني بديت اطبخ الكبود شلون مثل اللحم المثروم اول ما نسلقه يعني حبايب قلبي. وهسه من بعد ما فارت عندنا الكبده بهذا الشكل نضيف شويه كركم ونمو بصره. هاي عيني شوفوا ليش ضفنا، قلنا حتى شويه تصير تتبيله حتى بداخلها تدخل حبايب قلبي. وهاي هسه عيني الكبده مالتنا شوفوها باعوا. هسه هاي هنا راح اطفي النار عليها ها عيني، والنوبه ابزلها واقطعها وارجع وياكم نحمسها مع باقي المواد حبايب قلبي. وهاي هسه عيني الشوربه مالتنا خلينا نشوفها. أنا أريدها المواد تستوي ما شاء الله. شوفوا عيني شوفوا كليتها المواد استوت. هسه هنا عيني نحط الملح والكركم هذه والتوابل اللي قلت لكم بيها. هاي عيني شوفوا حبايب قلبي هسه دقيقتين ها عيني ونطفي النار عليها، لأنه شنو أريدها تبرد الشوربة حتى النوبة اخلطها بالخلاط الكهربائي حبايب قلبي. وهاي هسه عيني رجعت لكم على مود نكمل باقي خطوات الكبدة. هسه هذا البصل
حبايب قلبي وهسه هاي راح اضيف الثوم فوق البصل عيني، وهماته هيجي تحمسون البصل والثوم. هسه هنا أنا عمري اضيف الفلفل، هذا عين فلفل حلو، هاي عيني هماته هيجي حبايب قلبي. هاي عيني الطماطم، هذه التوابل اللي قلت لكم عليها بداية الفيديو عيني، والملح بعد الملح حبايب قلبي حسب الرغبة حبايب قلبي. وهاي هسه شوفوا عيني هيجي صارت من بعد ما احمستهم. هسه اضيف الكبدة، هاي عين الكبدة قطعتها من بعد ما بزلتها وغسلتها. شوفوا حبايب قلبي هاي عيني هيجي. هسه هنا نضيف الكرفس او المعدنوس، هاي عيني شوفوا حبايبي. هاي هسه وصفتنا كملت، بقى بس عندنا دبس الرمان اخر شي ينضاف حبايب قلبي. هذا دبس الرمان وهماته هيجي شويه نقلبه حبايب قلبي. وهاي هسه شوربتنا شوفوها عيني باعولها، طبعا خليتها لما تدفى كلش او يعني قريب ما بردت ها عيني. وعندي هذا الخلاط مال العصير عيني راح اخلطها بيه، فانتم اي خلاط موجود عندكم حبايب قلبي تقدرون تخلونها وتخلطوها. فهسه هاي عيني هذه الكمية كليتها تخلوها راح يعني اخلي الكمية كليتها واخلطها وارجع اكمل لكم باقي الخطوات حبايب قلبي. وهاي عيني شوربتنا شوفوا قوامها هذا هيجي حبايب قلبي. وهاي هسه رجعنا للطباخ، هذه هسه الشوربة مالتنا عيني شوفوها، شوفوا قوامها شلون حلو، هو هذا القوام اللي انا اريده عيني. فهسه هي طبعا مستوية وكلها كاملة. شوفوا عيني راح اخليها شوية هيك دقيقة ها عيني والناب اطفي عليها. وهذه هنا راح هسه اسوي البصل، هاي هنا هاي هنا هسه عندنا هذا البصل هنا. شوفوا حبايب البصل هذا قلت لكم كتزيين للشوربة على الوجه مال الشوربة نضيفه حبايب قلبي. وهاي هسه شوفوا البصل هذا اللون اللي اريده اني، بعد اللون اللي انتو تردوا بكيفكم. هسه نشوف الشوربة مالتنا، نشوفها ثخنت ما شاء الله. شوفوا عيني باعوا اني ليش رديتها شويه على النار، اريدها شويه تثخن. بعد انتو بكيفكم قلت لكم هي من خلطتوها هي مستويه يعني. فهسه حبايب قلبي هاي الشوربه كافي، راح اطفي عليها حبايب قلبي. وهاي كملناها وصفتنا اليوم، كبود الدجاج بدبس الرمان. وهاي حبايب قلبي الشوربه مال الماش. ان شاء الله تعجبكم عيني. اذا عجبتكم الوصفه والفيديو لا تنسوني باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل شي جديد. ومع السلامه.